واصلت الكوادر الفنية في وزارة النفط إصلاح الأضرار التي لحقت بمرابط النفط البحرية في بانياس نتيجة الاستهداف الإرهابي بعبوات ناسفة. المهندس علي غانم وزير النفط والثروة المعدنية وخلال جولته على مقر الشركة السورية لنقل النفط ومصب بانياس أكد في تصريح للصحفيين أن المصب لم يخرج عن الخدمة ومستمر باستقبال التوريدات النفطية، إذ أن هناك خطة بديلة تضمن استمرار العمل في مثل هذه الحالات الطارئة. الورش الفنية وفرق الغطاسين بدأت عمليات الإصلاح مباشرة بعد الكشف عن حجم الأضرار، بحسب المهندس إياد محمد رئيس الشعبة البحرية في المصب، الذي أكد الجاهزية لدى الفرق الفنية والغطاسين لإجراء الإصلاحات اللازمة بأقصى سرعة ممكنة في كل الظروف الجوية والأنواء البحرية.